مبروم باللي تريق فيها الدمى وراحة البال. أنا شفتك فيشة يوم يا عديلة أصلاً كانت بتكب نعناع. يوم كان يابس كان مهموم ما فيه طعم، شايل هم الكيف البخرب، هم النكهة وهم إحساس دفاقي انشال. فجأة بشوفك اتكونت وشلت حريقة من العارك في الكافيتيريا، مسحت دموع وقلت له خلاص حاسبتها خانتك. كان الشاي بطعمك انت وكان الكيف فرحة أطفال. أصلك طبعك واقف دايما في الحرات ومعشر شوي من الدنيا تضيق عشان خابر كيف بتفلس بابا، وبتعرف تفتح دوم تقاومك أو تندهلك أي سؤال يا أخ. حتى القمحة تزغرت شان بيقولوا عليه لونك قمحاوي. وقال الشهد الصافي ده لما يقطر وينزل دمعه عشان مظلوم عيونه، عشان بيقولوا عليها عيون عسلية وياخ وصافك فيها ودار. أنا ما كلمتك إن العلم اللي هو للنحو وناس العربي مجارم وكبار يا خضير بيقتبس علومه من أوصافك. مثلا هم بيقولوا هذا الاسم التالي يذكره منع تماما من الصرف. أصلا دي اقتبسوها زمانك لما جيت على وش الدنيا وكانت الناس ببرة تهرجل مرق الداية ولقت الناس واقفين لها صف. هم سألوها زي ولادنا وصف لينا الداية ابتسمت فتحت خشمها قهر دايرة توصف. طبعا هم بألاف انشدهون فيكم كده. وقالت لن أتحدث، هذا الولد القاعد جوا منع تماما من الوصف. يا سلام يا سلام يا أخي. أقول لك يوم سرحانة ونطت فكرة تحلق في أجواء السرحة، وكانت الفكرة عن إبليس العام الفالح وعن أولاده قالوا عليهم ديل شطار. وأنا لو جيت في يوم شيطانة كنت وريت البنوت صورتك أول زعت عليهم منشور عنه. كانوا متأكدة كانوا حيجروا وراك ويخشوا النار. يا ود يا نار. وانا لساتي في ديك السرحة جات عصفورة فكرة جديدة وقالت لا افرضي انك انتي ملاك، فكري كيف حتكوني من حسناتهم حاجة عادل الف جدار. وانا بجد لو كنت ملاك انا كنت عملت الحركة دي ذاتها، وكنت دليت الناس على دربك كان جواك بتقلب وطني وبين عينيك حيقروا الخوة وفي وجناتك بلمسوا من العشرة غبار فيك حيحسوا حلاوة الختمة وهم حيخافوا يخشوا النار. في طيات الجبهة بيعرفوا ان سجودك هو الرافع كن الخير في الدنيا منار. راجلا ما بتعيب الكلمة الا طباعك مرة ومرة تذكر قلبي اناسا بيرقدوا في اعماق وليم جوايا خلايا كتار. انا يا اخي بشوفك زي الشمس تضي الضوء الامل الباطن، زي الغيمة بتدي المطرة توري الناس الدنيا بخيرة، وزي الواطب توهي بنفسها ليلة وما بتفكر غير البسمة يكون في خيار. وكل ما اشوفك تكبر مدنك في جوايا وتعمر وتطول كل جوامعك جوا وتطعن بريصين الغيمة، ويفرح كل صوفية دمي يدق وطارن جد عشقاك لحد الآخر جد. بتنفس أمل حياك وجدتك كنتك جوا مسامي، وبصعب تاني أفتش كل خلية وشوف ذراتك وين مندسة عشان ما تمرق من دنياي. أنا لما الدنيا تلاعب روحي وسكسك نجري بجري لحد الحيل اللي فيه بسماتي خلاص ينهد ونفس الهم بيتاوي رقوم، ورجل الهمة بتتلوي تفتر وتبقى الدنيا قريبة علي وتمسك توبي. كنت بشوفك جنبي سراب ليميس أنا كنت بتخيل إن جواك حغني غناي. أنا لما الليلة تبرنو غصبا عني دمدي فرحي بلون الأسود، غصبا عني كفن جسد الراحة، وغصبا عني العالم يلبس أسود حت كنت القمر اللي بيعلو سماي. لما الظلمة خلاص تشتد كنت بأمل إن النور حيجيني وفرتك جيش الظلمة، وإن النور حيطلع من تلفون الضوء الشاشة وتكتب اسمك وعارف انك لسه حداية. انا يا اخي مكسرة فيك وقلب تشتش فيك وتورم حتى الجو فيك اضيق منه، والبيزيد في ورم زيادة انه بيعرف خاتم ريدي عليك صغير ما حيخش في اصبع قلبك، ما حاربط ليك حريرة مبخرة باحساس وهواي. وانا كنت بستنى الناس ما ينوموا عشان ما ونس روحي بسيرتك، الا القمر بتفضل صاحية ويا اخي بغير انه منها عشان بتشوفك وين ما تكون وبتحرق بانوار حشايك. وانا بعرف ان النجمه دوام تضطرنا تمشي وتنقول ليك البي بتوريك ان انا باكياكا مكسره فيك وانك عايش جوا دماي. انا يا اخي عشقاك وما حاقول لك اعرف انت وقرر انت، وفي الحالتين باكياك في الحالتين حتفضل املي، وفي الحالتين حيفضل حلمي انك يوم تستعمر داخلي وتحكم بعدلا دنياي. وانا لساتي جنين في بطن الدنيا ودايره التاسع تم بسرعه، واطلع من بطن امي الدنيا الضيقه وادخل في جواك طوالي وتبقى تفاصيلك دنياي. بس انا لساتي بخاف من يوم اتخابت وشفت عريدي، وربك يستر ما يتضارب ويطعن قلبه لما امي تم التاسع اطلع ميته وما احياك
ابقى يضيع من ايدي هناي، ابقى موت قبال ما اعيش قبل يا قول. نعمين يا هناي، نعمين يا هناي. الله الله.